راهي تونس تو الفلاح قبل السياحة. كي يقولوا السياحة نقول لهم لا عاد devises لا عاد شيء، نحافظوا على ورثه اجدادنا، على حيواناتنا، على الارنب. تو ما عاد لا منين يكسب. هاك تشوفي حتى الرجال ما عادش تجمع، نجموا كان بنسي نجيبوهم بالكاميون وكل شيء. برشا عزوف مناش ما يتلهوش بهم الفلوس والماشية، البنوك ما تدعمش صغار الفلاحين. يبيع لك كرهبه يبيع لك ولا تراكتور. علاش تراكتور هذاك ب 38 مليون وقت هو ب 10 ملايين؟ وينها الاعتمادات؟ وينها باش ياخذوا باقل سوم؟ ياسر معناتها التكلفة على الفلاح ياسر. ليه مقاد محروق وكل شيء، لا فما الماء لا شيء. وينها تربيه الابقار؟ لا تربيه ابقار ولا ارانب ولا دواجن ولا شيء. هو الحمد لله راهو قابلينها، راهو سواء فيضانات سواء حاجة من عند ربي، التبروري كي يصب قابلينها من عند ربي. الا مضرة البشر. يا ناس نتوحدوا، يا الشعب التونسي نتوحدوا على زيتونتنا. رانا مقهورين، رانا مقهورين. مشات الفلاحة راهو adieu، اللي تجي الزيتونه ياكل منها الزوال وياكل منها مبسوط وكل شيء. يحبوا ياكلوا الزيت بلاش ما يلزمهم يتعبوا.